السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي المتواضعة. نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية. اللي مريض الله يشافيه، واللي مقلق الله يفرجها عليه، واللي عنده شي هدف الله يدير ليه الطريق والصديق يا ربي يا كريم. وصفة اليوم بغرير ناجح 1,000,000% للمبتدئات والبنيتات الصغار اللي كيعجبهم يدخلوا للمطبخ، وحتى لك اختي اللي مكيصدقش لك البغرير. طريقة سهلة مبسطة مضمونة ومختلفة، والنتيجة رائعة ان شاء الله. كيجي مخرج مثقب كي الشهدة، رائع رائع ولذيذ ومختلف بجوج ديال الالوان، غيدخل الفرحة والسرور على وليداتك. نوضي جربيه معايا. كي كتشوفي اختي هانتي راه صادق من اول حبه حتى لاخر حبه، كيجي غزال. جربيه وردي ليا. في كاس الخلاط درت 3 ديال الكيسان ديال الماء دافي، 2 معالق صغار ديال الخميره، شوية ديال الملح، ودرت معلقه ديال السكر صغيرة، ودرت كاس ديال السميده ما تصورش ديال البغرير، والكاس الثاني درت نصو فينو ونصو دقيق ابيض. طحنت الكل جيدا وضفت ليه 2 ديال الخنيشات ديال الخميره ديال الحلوة. قسمت الخليط على 2، وزدت على النصف الثاني خنيشه ديال الكاكاو، ومعلقة تقريبا ديال الماء. وعاود طحنت الخليط. ما خليتو لا ارتاح لا والو، غير حطيتو هنايا في سميتو، بديت كنطيب. شوف تبارك الله كتيجي رائع. هاد الوصفة احتفظي بها وديريها في عينيك، غتحمر لك وجهك قدام الناس قدام وليداتك. وصفه ناجحة 1,000,000%. صافي كنستمر حتى كنطيب كلشي. نعاود معاك المقادير: 3 ديال الكيسان ديال الماء دافي، كاس ديال السميد المتوسط، كاس النصف ديالو فيه الفينو والنصف الاخر فيه الدقيق الابيض، معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الخبز، شوية ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال السكر. نطحن الكل جيدا ونزيد 2 اكياس ديال خميره الحلوى. كنقسم الخليط على 2، النص كنخليه عادي والنص الاخر كنضيف عليه تخنيشه ديال الكاكاو ومعلقة ديال الماء، وكنعاود نطحن وكنبدا نطيب. الى عجبك الفيديو وشفتي راسك استفدتي ولو بالقليل، ما تنسينيش من واحد الاعجاب وتعليق، حتى ولو كان انتقاد. شاركي الفيديو مع صحاباتك واهلك وحبابك، وديري اختي اشتراك في القناة باش توصلك كل جديد. خليتكم على خير الى فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.